هاك حبيبه هاك. واش انا ولدي ما ندير والو؟ ها واش ما ندير حتى شي حاجه؟ واش انا عطيتك الشباكي، عطيتك ال supérette؟ لا لا، صافي، هاك هاك، صافي صافي، شد هاك. خصني نهزو الصراحه. والله الا احسن عوان في هاد رمضان. انا والله الا مريضه، واقفة بزز وكمل عليا هو ما خلاني ندير والو. صافي حبيبي، صافي. لا يدار دار بوا شي حاجه، لا دار بوا شي حاجه. صافي حبيبي، انا دابا نهزك. ويلي، مانيش كندير انايا. ايوا حنايا نت كندير الحماره ديال بيتزا اختي. درت البصله هنا والزيت. شوف بزز باش كنطيب، ما خلانيش احمد، زائد انني مريضه واقفة بزز. جبنا عندي بيتزات في الفريكو، غادي نجبدهم وعملهم. من بعد ما نعستو مشقة الأنفس، دزت الكوزينة، عجنت شوية الخبز ودزت ندير العصير. درت ليمونة وحامضة مقشرين ومحيد لهم العظم، وجوج معالق السنيده وقشور ديال الحامض، وعصرته وصفيته ودرت فيه بنانه وعاودت طحنته، وصافي ها هو العصير ديالي واجد. وغادي ندوز ندير العمارة ديال الطوست. درت شوية ديال الطون، شوية ديال الخيزو محكوك والبصله و cornichons والزيتون مقطعين وشوية ديال البيض وشوية المايونيز، وغادي ندير شوية ديال البزار. صافي، وغادي نخلط داكشي مزيان مزيان، وغادي ناخذ شوية ديال الهريسه حتى هي غادي نزيدها. صافي، وغادي نخلط كلشي، وغادي نجيب التوست ديالي، غادي نعمرو، غندير فيه sauce burger وغادي ندهنو مزيان، وغادي نجيب الخلطة ديالي غادي نديرها. وصافي، غادي ندير شوية ديال الفرomاج محكوك وشوية ديال الخس، شوية ديال المطيشه. صافي، وغادي ندوز على نطيب داك الخبز. شوفوا خبزي كي جا، شوفوا، ما تضحكوش عليا، راه مهدي كيبغيه بحال هكا، كيبغيه رقيق. صافي، والبيتزا حتى هي خرجات. ايوا دابا غندوز لداك الطوست حتى هو نشحرو فوق المقله. ايوا صافي، دورتو مزيان حتى تقرمل. ايوا صافي، ومشينا جلسنا واخيرا. احمد حتى هو صايم. بصحة فطوركم.